خوتي السلام عليكم، كيف نتوما مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى من الله تكونوا مزيانين، الله يحفظكم ربي من هذا الوباء. كنعزو خوتنا الجزائريين في ديك الفيضانات اللي ماتوا عندهم الناس بوبرانيين. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله. اش نقول لكم اخوتي، هنايا الصباح مزاون، هنايا والله العظيم مزاون. ها هي داك قررنا انا والعشير عدلو شي طاجين ضخم شوشي بركة، يعني بلا ما نقول لكم شني كاين. عندك تكون شي وحده عيانه عندي في قناة ولا تشهى شي حاجة، مالينا الطويجن اخوتي. العشير بلا ما نبينو المسائل كل صحة حمقى هنايا والله الا كل سوا. سمعتو انا جلست نسمع الجديين كيغوتو. انا شوف في اليوتيوب المغربي شنو كاين في اليوتيوب المغربي، صافي زادوا في الزيت وحشاو لكم ديك جوج اللي عاملين الشوه في المغرب، بهدلونا. عاد جاو من طنجه، ان شاء الله اللي ماشي في طنجه انا والله العظيم. شنو هي يلاه تي في طنجه كيفاش دابا اللي رجع كيمشي مصيبة شي شوه كيرجع عند طنجه يتخبع جاي على الراس ولا ما نعرف. المهم ديك الوسخ انا ما عندي شي معاه، انا الوسخ كوزتو شحال هادي 21 عام باش كوزت ديك الوسخ. ما دابا كاين غير الراحة والسياحة واللي فتش عليا انا موجود 24 ساعة 24 ساعة. الراحة الطبيعة الطواجن والشوا كالم. احسن حاجة هي بنادم يدير سوق راسو. هاد الجملة انتهيت، ولكن connexion ميت. انا ما عرفتش هاد الفيديو فوقاش ينزل، ماشي مشكل. شي طفالي التليفون، ولكن الدار راه هي الدار، راه الدار فيني، راه الدار فيني. شوف ديك الشجيرات راه هما يعني ماشي بعيد بزاف، راه الدار فينية. ها هاديك راه فين كاين المطار عاوتاني ديال تيطوان الجديدة. هاد ال complexe مزيون هنا piscine. والله الا الدنيا غزاله اخوتي. الناموس كيف راه هنايا والله العظيم كيف سمعوا ديك النادى كتبعبع. بوبري ضهم راس، اقسم بالله ضهم راس. واش براسو ولا استيتو؟ واش كاين شي واحد في الدنيا يجوج بخيتي عند بنتها وزيد يماها بلا ما نقولوا ديك الهضرة اللي ما كيصلحوش. المهم كنحترم انا شي ديال الناس عندي، اللي بغى شي حاجة في كومونتيرات انا موجود، اللي بغى النمرة ديالي عاوتاني حتى هي راه انا موجود هانيه، اللي بغاني انا موجود. اللهم تجينا انا بعدا تشوف الثعلب. تحية كبيرة للناس ديال الثعلب، الثعلب والله الا كنحييكم من هنا. نتوما غتشوفوا خوتي الثعالب، اللهم الجديان كيغوتو ولا دوك ما عندهمش حتى شي اسم، والله ما عندهم الاسم. عرفتوا واش عندهم عائلتهم بعدا. انا ديك خيتي شفتي يما بعدا لا حول ولا قوة الا بالله، ولكن ديك العايل ما عرفتش مسكين واش عنده عائلته واش جبروه واش دي خيتي اخي الخليج كامل. المهم خليني ساكت. شارقي هنايا والله الا الشارقي ماشي شي شارقي، المهم رحمة الله. راه شارفينو عاوتاني الفراكح ديالو كيبانو. كليس هنايا تاع الشجيره بالزريبيه المغارز ديالنا الطاجين. بانتي في هاد الفيديو بلا ما نعاودو ياك، ما بنتيش كامل. شكون اللي يعرفك الخاوه؟ اللي بغى يفتش على العشرة انا موجود. اللي بغى شي حاجة انا موجود. انا كنوب على بزاف د الناس، هادوك خوتي بطبيعة الحال كنوب على خوتي. والله العظيم تقول لي انا فلانه ولا فلان او سخونا، والله العظيم لو سخونا. قبيلة كنت كنهضر مع السيدة الاخت ديالنا مسكينه راهي في المانيا، كنت كنهضر معاها في الواتساب، قلت لها شحال ما نزلتي شي فيديو وكذا، قالت لي ما بقيتي كندخل اليوتيوب. قلت لها علاش؟ قالت لي راه انا عارف راه كذا ما كذا ما كذا. قلت لها ويا اختي شنو الناس تقول لها؟ كتكذب عندها الصح والله العظيم. شي الناس بقات تشوف في اليوتيوب. دابا اللي كيهزوا عليهم وديك الهوستيت ومساكن اللي عندهم 16 عام 15 عام مأثرين. ودابا انا شو انا والله ما كنتفرج داكشي اخوتي، اقسم بالله الله يرزيني في والديا ما كنشوف داكشي. عارفين الاسماء صافي، فلانه وفلان صافي، شني عاملين الشوه، هادشي اللي عارف. اي والله يعطيهم عذاب فوق عذاب. هادشي اللي غنقول لكم اخوتي، والله العظيم ما خلاونا وجاع. النادم يجي للغابه يجلس بعدا كنجي هنا كنرتاح انا والله. طالعه في 15 يوم وانا هنايا. دابا خصني ضروري نهبط لطنجة نشوف الوالدين عاوتاني، نشوف شنو كاين في الدار وشي شغل عندي عاوتاني. المهم نضرب عاوتاني شي شهيور في طنجة ولا بد من التصيف. رمضان عاوتاني، رمضان دابا جا. ايوا شنو نقول لكم اخوتي، هنايا جلسه معتبر، اللي معتبر هنا. راه في كنت صورتكم البارح داك هو الباركي اللي كنهبط نجلس فيه، باش قلت لكم شاروخان. الدنيا كتصفر اليوم. تبارك الله صار اليوم نقيش اني الناموس هنايا، والله الا الناموس تبارك الله الناموس. اللهم الناموس بعدا ولا ديك الاشكال ديال اليوتيوب، نتوما عارفيني الا ما كنهضر. قال لكم الصحيح غير الله. بنادم كيدخ، نتوما عارفين عندنا الذوق، الناس كتدوخ دغيا، ماشي كلشي كيدوخ اخوتي، كاين اللي كيدوخ كاين اللي كيجي مردوخ. بقى جاري موراك في ديك الريكطه، شفتي ديك الريكطه بقى جاري موراك بالحفه تما، عرفتي شنو هي بالحفه؟ بحال والو تا الصروه نزولو بقى جاري موراك هنا. يا تبارك الله المغاربة كاملين كيف كيف، فيهم وفيهم عمي، كاين اللي دمو غالي لا كوكوت اخاي. الله ديك العوج تيتوين مع شي واحد عاوتاني نايم طنجه تا هو عامل الشوا. المهم ماشي شغل هنا في ديك العايش تيتو، احتراما ديك خوتو وزيد وزيد. كيخليو عائلتهم في العايب وكذا، كيبهدلوا عائلتهم. كنهضر على المغرب كامل، عجبكم الله انا كنهضر على شي واحد، لا نتوما عارفيني. كاملين بهم نقله مسقين مغروفه وحده صافي، كيحشموا ما كيستحيوا ما والو. ما اللي كيزيد كيحمقني هو ما كاينش شي واحد اللي كيدار على هادشي، ما والله ما نعرف بقى لي والو. تينا شي مرة عاوتاني ندبر عاوتاني شي دودوه حايله، ولا ما نقول لكم الدودوات اللي كان على يدي. عندكم شوف والله ديك المهم خليني ساكت، عندك شي بعضين يتقلقوا عليا. غنبقى بماسكه انا وياه وكي كي كي كو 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 كيعجبكم داكشي. اذا قول الحمد لله اللي ما عنديش انا مع الشوه، ما عنديش مع التسباديل. هادشي كتجي تسولني ملي كنت صغير، عندي 16 عام 17، كنت نوريكم التزكنديره كيفاش عامله. كنعيطوا لها حنايا في هاد الجهة الشامل التزكنديره، يعني هي التسباديله. كنت نوريكم التزكنديره حبوب، وداك يجي سوف هاد الساعة راه بنادم كبار، الوقت كيتبدل، بنادم ما كيبقاش كيما كان في الصغر. لكن هاد العوام ما عندك كيفاش تنصحهم، ما عندكم كيفاش تهضروا معاهم، راه عاملين لنا التبهديله في المغرب. راه انا قلت لكم الناس في المانيا ما قدروش بقاوش كيقدروا يدخلوا يشوفوا في اليوتيوب، عندهم الصح. شنو تدخل تشوف في اليوتيوب؟ والله ما تدخل تشوف الخضوره بعدا والبحر وكذا، الطواجن وكذا، الشهيوات. كنحيد ديك النساء ديال الشهيوات، والله الا تبارك الله عليكم. هادوك هما اللي باقيين كنشوف باقيين في المستوى في اليوتيوب، والله العظيم واحد الفئة قليله. اما باقي بلا ما نقول لكم، اقسم بالله بلا ما نقول لكم، احتراماتي شي الناس عندي كبارين والسلام. اما انا فمي بلا ما نقول لكم عاوتاني. هاد الدوخه زولنا في التصينات الدوخه، يقول الله هذا كيدوخ ولا كيخاف. انا قلت لكم كيخاف من الله ومن يما ومن بابا، شي حاجة من غير هادي. وكنحيي شي الناس راه عرفوني من انا باسمي وكذا، هانيتون هذوك هانيه.